عليكم ورحمة الله وبركاته. كاينة واحد الخاصية عجبتني بزاف أنا، واللي هي اسمها air care climat، يعني كيفاش تعتني بالهواء اللي راهو في المقصورة تاع السياره، اللي في l'habitacle تاع السياره. كاين بزاف هذه الخاصية هذه، كاينه في المرسيدس شفناها، كاينه في ال GLE ثاني شفتها في المرسيدس GLE، شفتها في ال Classe C، كاينه في الاودي، في سكودا، في السيات. اليوم راح نمدوا المثال بالليون، مش ليون، كيبرا. على كل حال كيبرا خرجت من السيات، خرجت علامة تجارية وحدها. نروح هنا وين كاين ال climatiseur هذا، نضغطوا عليه، نروح نشوفوا هنا كاين الاعدادات هذوما. هاي air care climat كما نشوفوا فيها انا، air care climat. وين الريشة هذه؟ نضغطوا عليها. لا اسمح لي، نضغطوا على الريشه. ضغطنا على الريشه، هنا راهي غير مفعله. OK، نفعلوها، ها نمشيوها، ندير لها on. ها درنا لها on، بصح ما حبش تمشي. normalement هذه هنا تزراق. OK، نشوف انا ما حبش تمشي. قال لك باللي ال glace راهو مفتوح، يعني الكاروه مفتوحه. نقفلوا حنا درك الكاروه، هاي محلوله، تبدا تمشي l'opération. هاي قاعدة تنظف. كاين واحد les capteurs صغار في ال tableau de bord يكونتروليو la qualité d'air، يكونتروليو جوده الهواء اللي كاين في المقصوره، يعني في l'habitacle. يعني هذه l'opération هذه تجبد لك الهواء اللي كاين داخل. شوف، تجبد لك هذوك الحبيبات الصغار هذوك تاع، تجبد لك تاع الحبوب الطلع، تاع ال poussière، تاع les particules هذوك اللي يخرجوا من l'échappement. d'abord ها نروحوا نقراو عليها هنا برك، نشوفوها نعرفوها. ها قرا واحد كيما سيدي. ها OK، يعني تقدر تنظف لك les particules، الجزيئات الصغار هذوك خلاص كيما اللي يخرجوا من l'échappement. تنظف لك ثاني ال poussière تاع الغبرة تاع البرة الرقيقة خلاها. ها قال لك هنا les fines، ها les fines يعني الرقاق خلاص. تنظف لنا ايضا ال pollen اللي كاين في l'habitacle du véhicule. على كل حال l'opération عجبتني بزاف. قبل ما نقول لكم السلام عليكم، كاينه هذه الخاصية في السيارات اللي قبل هذوما، ما فيهاش هذه la fonction en cas où تحل الباب تحبس لك، تحبس l'opération. مثلا نروحوا درك نحلوا الباب تاعنا. ها OK، درك هاي قاعدة تمشي، راك شوف فيها، هاي قاعدة تنظف. هاي كي تزرق كاملة هنا، هذه السيارة هاي كانت صغيره، هاي قاعدة درك تزرق. نحلوا الباب، نحلوا الباب، حبست l'opération، خرجت لنا هنايا la porte ouverte، يعني راهي محلولة الباب. نقفلوا الباب تاعنا، تبدا l'opération تمشي، قاعدة تنظف. وربي يرزقكم الكبرى، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.